طيب بما أن الجو كله طرب، نعم خلينا نروح لأغنية الأسبوع. نعم أغنية الأسبوع يا بعيد الدار وحشني كلامك. الله. خلينا نتكلم أول شيء عن كاتبها اللي حنا اخترناه، كاتبها الله يرحمه الشاعر الصديق ياسين سمكر الذي توفي الأسبوع الماضي الله يرحمه. هذه عبارة عن بس رسالة بسيطة من البرنامج ومن قنوات روتانا لهذا الشاعر الذي عاش شريفا ومات شريفا وعاش منسيا ومات منسيا. إذا في شيء عندنا طبعا مكالمة مسجلة، سهيل طشقندي طبعا هذا الناقد الكاتب الفني القدير، الكاتب نعم وأقرب الناس إلى، وكان قريب منه، نعم رحمه الله. شوفوا وش قال. مساء الخير على المشاهدين الكرام وعلى مشاهدي يا هلا بالعرفج بشكل خاص. الشاعر الراحل ياسين سمكري يرحمه الله من شعراء مكة المكرمة، وهو الضلع الثالث في مثلث شعراء مكة بعد الأستاذ إبراهيم خفاجي والشاعر الراحل عبد الرحمن حجازي يرحمه الله. امتاز الشاعر ياسين سمكري بكتابة الكلمات البسيطة السلسة التي تحمل المفردات المعبرة، وكانت أول أغنية كتبها واشتهر بها في مشواره الفني كشاعر غنائي أغنية كتبها قبل حوالي 50 عاما بالتحديد في عام 1386 هجرية، وكانت الأغنية بعنوان بلا يا دولي القماري، ولا زال الجيل السابق يتذكر هذه الأغنية حتى اليوم. التي وهو الأغنية لحنها وغناها فنان الطائف الراحل عبد الله مرشدي يرحمه الله. وهذه الأغنية كتب فيها الأستاذ ياسين بعض أوصاف لأحياء مكة المكرمة والطائف. الأغنية كانت تقول بالله يا دول القماري أفتحوا للود باب لي معاكم والفي شارد عن عيون الحب غاب، يا قماري بالله قولولو أنا في عرضه وطوله. ومن أبياتها كمان كان قولوا له مرة يجيني ولا روح له في السداد، نحي أيام الشريعة عهد ما كنا في جياد، يا قماري بالله قولوا له أنا في عرضه وطوله. ياما في الزهرة جلسنا على الخضار نشكي صبابة، والغدير اشهد علينا لما ذوقني رضابة، يا قماري بالله قولوا له أنا في عرضه وطوله. ومن الأعمال الناجحة للأستاذ ياسين سمكري أيضا مجموعة من الألحان التي لحنها له الموسيقار الأستاذ جميل محمود، كان التعاون بينهم كبير، والأستاذ جميل لحن مجموعة كبيرة من قصائد الأستاذ السمكري. نتذكر منها أغنية بعنوان انسى اللي راح انساه وتأمل الحاضر، وأغنية ثانية بعنوان يا أمل عطشان في وادي الظما لا تظن الغيث في كل السحاب. هذه الأغنيتين غنتها المطربة الراحلة رجاب المليح يرحمه الله، وحققت أيضا شهرة كبيرة ونجاح إلى اليوم، حيث أبدع الموسيقار جميل محمود في ألحانها وكلماتها كانت جميلة ومعبرة. وأتذكر أن أغنية إنسى اللي راح إنساه كتبها الأستاذ ياسين سمكري في السيدة زوجته عندما علمت بنبأ سفره وهو لم يكن قد أخبرها من قبل، فرآها متكدرة فكتب هذه الأبيات الجميلة المعبرة: انسى اللي راح انساه وتأمل الحاضر، لا تعيش في ذكراه وتكدر الخاطر، لا يغلبك ظنك اليوم أنا منك أهوى اللي تتمناه. رحم الله شاعرنا الأستاذ ياسين سمكري، وأكرر شكري ليهلا بالعرفج على هذا الوفاء والتقدير لأحد مبدعينا الرواد، وهذا ليس بمستغرب من الأستاذ أحمد العرفج، وشكرا. شكرا للناقد سهيل طشقندي، ورحم الله ياسين سمكري. اي أيوة والله رحمه الله، وشكرا ايضا للاستاذ سهيل الحقيقه طشقندي من الـ من الـ من الثغور الفنيه اللي نفتخر فيها، ومن القلائل هو وعلي فقندش اللي يمتلكون ذاكره تاريخيه فنيه قويه، وايضا وفاء لمن رحلوا. انا جلست مع الاستاذ ياسين سمكري مره واحده في رمضان افطرت معه، والحقيقه اسرني باخلاقه وكان بيننا تواصل، لكني أعترف أني كنت مقصر معه رحمه الله رحمة واسعة. أغنية اليوم طبعا هي كلمات معبرة وعبادي بدع فيها، يقول يا بعيد الدار أوحشني كلامك، طالت الأسفار ما جاني سلامك، قلت لي يومين وتغيب بالسنين وانت عارف زين وعد الحردين. سألت الأستاذ مدني عبادي الملحن حق الأغنية، ملحنها أبو مازن، وقال لي أحمد أنه مرة قابلت عبادي في إحدى محلات التسجيلات اللي كان جاي يسجل أغنية، فقال ليش عندك يا مدني جديد؟ قلت له أغنية كذا كذا، قال سمعها ومباشرة أخذ العود وغناها، وثاني يوم سجلها وكانت أغنية ضاربة إلى أبعد حد أنه ما كانوا متصورين. طبعا في أغنية ثانية لحنها مدني عبادي غناها عبادي الجو عبد المجيد عبد الله، حنستعرضها في الأسابيع القادمة، وهي سعيد الحظ. سعيد الحظ قلبي عرف يختار دربك،
لكن هذه الأغنية بدع فيها مدني عبادي المبدع الموسيقار الكبير، وبدع فيها أيضا مدني عبادي والملحن وعبادي الجوهر. يا بعيد الدار أوحشني كلامك. شكرا، شكرا لك، شكرا لعامل المعرفة دكتور أحمد العرفج. وقتنا مر بسرعة وسنلتقي إن شاء الله الأسبوع القادم كالعادة. نختم وإحنا نسمع مقاطع من الأغنية الجميلة يا بعيد الدار وحشني كلامك، من كلمات الشاعر ياسين سمكري رحمه الله واسكنه فسيح جناته، واللي غناها الفنان القدير عبادي الجوهر. شكرا لكم، غدا إن شاء الله ألتقيكم في أهلا في حلقة جديدة. بعد الفاصل زميلنا يحيى الأمير يلتقيكم في أهلا الليلة. أنا أودعكم على أنغام يا بعيد الدار أوحشني كلامك. في مالك.